السلام عليكم جميع احمد شوبير. السلام ورحمة الله، صحة العيد خويا. هذه الحصة حصة كانت طارئة التي سنخصصها حول المغني الراب لطفي دوبل كانو الذي غنى أغنيته الأخيرة الذي يسب فيها الدولة الجزائرية والمسؤولين الجزائريين، والهدف من كل هذه الأغنية هو أن يضع المشاكل في بلد الأم الجزائر. سيدي، فما هو ردك على هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الزامل ولا ما كيقولوا لها، هذا المخنث، هذا الانسان اللي كو جاي يغني ونعرفوا باللي راجل، كو غنى على الدول المملكات اللي راه عايش فيهم، كو عاير ساركوزي، كو عاير هولاند، كو عاير الناس اللي راه عايش عندهم، ماشي بالدراهم تاع الهود، يوكلوا فيك بالدراهم الهود وتغني اغاني يهودية. هذا الراب مين جاي؟ هذا الراب مين مخلوق؟ ما خلقاش احمد وهبي، ولا خلقه العانقه، ولا خلقه كاتشو، ولا خلقه انسان يهودي اسرائيلي. تجي نتايا دير حمله وتغني وتشهر في هذا الكلام، انت مع ربي ما راكش سالك، غادي مع ربي ما تسلكش. نتايا مي تهضر على الجزائر يسمعك، يديروا له هكا ويقعد يسمع فيك. الجزائر اكثر من سوريا، مي يبداو يسمعوا فيك، اللي ما يشوفش ويسمعك يحسب الجزائر اكثر من سوريا. يا ولدي راك صغير، يا ولدي هدر الصح، يا ولدي قول كلمة تاع خير في بلادك، قول كلمة تاع خير في بلادك. علاش دير الحقد على بلادك؟ علاش دير الحقد على بلادك؟ بلادك كبراتك يا سي محمد، قراتك، عطاتك كلش بلادك، ربي نعم عليك بعينين بكلش، ربي نعم عليك ونعم عليك في بلاد جزائرية اللي علمتك الديمقراطية. الجزائر عطاتك الديمقراطية، هي اللي قراتك الديمقراطية. كنت هنا وكنت تهدر، الجزائر هي اللي عطاتك الديمقراطية، ما عطاتها لكش فرنسا ولا عطاتها لك أي مملكة. الجزائر هي اللي عطاتك الديمقراطية وخلاتك تغني كيما تهدر وتقول كيما تهدر وتضحك في الناس، تهرج مهرج. رحت لتونس تعاير في بلادك، روحت لبعض الدول عايرت بلادك، روحت المروك عايرت بلادك، وين ما تروح تعاير بلادك والناس تصفق عليك. كو عايرت لهم بلادهم تشوفهم، تشوف كيفاش يقايسوك، يقايسوك بالصبابيط، يقايسوك بالصبابيط، يقولك انزل من السده. بصح انت وليت تعاير في بلادك والناس تصفق عليك ترقص، عجبتهم الراب، عجبتهم. انت انسان جايح، انسان اللي درت. قلنا مرتك شكون؟ مرتك على شي تقري فيك، المراة تاعك شي تقري فيك باش تعاير الجزائر. الجزائر بخيراتها، الجزائر بالرجاله تاعها، والجزائر بالشهداء تاعها. الجزائر ماشي غير من اليوم، الجزائر ماشي غير من اليوم، الجزائر من ماسينيسا ورواح. الجزائر اصلها برابره، راك عشت الى كلمة برابره، اللي ما قبلوش بالذل تاع الرومان. افتخر جزائري وبربري، وكما يقول لك عربنا الاسلام. نحن امازيغ عربنا الاسلام، نحن امازيغ برابره وعربنا الاسلام. يا واحد الكلب، انت الا كلب ناب تنبح كيما نبحو كلاب كيما انت. كي تتكلم على بلادك انت يا نعقلوا لك، عيطوا لك، داروك في اذاعة خاصة كما صيت تشكر في البلاد، طاوك قوطيه يوت كما صيت تشكر في البلاد. يا واد الجايح، انت يا نستعرب بيك انا. اقعد هنا واهدر، اقعد هنا واهدر، اقعد هنا واهدر، الشعب الجزائري يستعرب بيك. بصح انت يا راك عند اللي قتلوا لك جدك، ما نعرف لا جدك كان معاهم ولا كان مع كان هاك ولا كان هاك، ما نعرف انا، ما فهمتش انتم. القذافي الله يرحمه ويرحم الشهداء اش قال لهم؟ قال لهم من انتم؟ الناس ولا تضحك، من انتم؟ شعب بنال. الناس ولا تضحك، هو مشي على الشعب تاعو. والناس السياسيين اللي بغاو يديروا انقلاب، اللي بغاو يخلطوا ليبيا، قالوا راه يعاير في الشعب. لا، من انتم؟ شكون اللي يقري فيك انت؟ شكون اللي يعطيك؟ من اين لك هذا الكلام السوء على بلادك؟ يا واد الجايح، يا مخنث، من اين لك هذا الكلام؟ كاين les rappeurs هنا في الجزائر يغنوا normal، احنا ماناش على les rappeurs اللي هنا في الجزائر، هذوك يغنوا normal. كاين les rappeurs في الخارج جزائريين ويغنوا غناء مليح، يغنوا على بلادهم، يغنوا منا. بصح نتايا حاجه، انت حاجة حاله خاصه. انت على بالي علاه انت راك تدور عند مملكات وتدور عند ساركوزي. انت راك تدور عند ساركوزي. اسمح لي العيد خويا، علاه نقول له هذا الكلام؟ سوريا انا شوف شوف، انا نهدرها normal في طوع. الشعب الجزائري يعرف روحه ويعرف طريقه. نحافظوا على بلادنا كرجال، ما خاصنيش نبكوا عليها وكي نسى. سوريا بيديروا فيها السلم وليبيا بيديروا فيها السلم. ساركوزي بيترشح رئيس، بيلهو بالجزائر. Il faut attention، الجزائر كاع كلابهم دايرين بيها. نوقفوا مع بلادنا كمواطنين صالحين لهذا البلد، نكونوا صالحين للبلاد. ما يجيش انا دوب كانو يعوج لي في لسانه ويعوج في قوايمه، يجي يريع ليا شندير، خاطر الغناء تاعو كان هنا، بالك كان يعاير السياسيين، بالك كان عنده نشعه مع سياسي ولا منا، صح قلنا ودي عيب ما يعايرش كيما راح دروك راه يعاير في الدولة الجزائرية وراه يدير في التحريض للدولة الجزائريه. الشعب، الشبيبة الجزائرية واعيه، الشعب واعي. خاطر علاه الجزائر النهار اللي فاتت في العشريه السوداء ما صابتش هذا دوب كلب، ما صابتش هذا دوب كلب، هذا الا كلب. صابت رجاله اللي ماتوا عليها، شهداء تاع واجب الوطني. يا ودي الكلب اللي انت وليت تغني من 2001 2002 وليت تغني، كون غنيت في 93 94 95 يا ودي الحمار، انت حمار ناهق، حمار ناهق، كم كان والو، انت جايح. ولاد عنابه خبروني عليك، شي باغي نجبد عليك انت كي داير. طلبوا من الشعب الجزائري نوقفوا مع الجيش الوطني الشعبي وكاع الامن الجزائري، كاع نوقفوا معاهم. وكما يقول لك رانا واقفين، وما يجيش هذا يغلطنا، هذا الكلب يغلطنا بكلام السوء. خاطر علاه ليبيا بيعطوها، بيديروا لها المصالحه، سوريا بيديروا لها المصالحه، ساركوزي بيركب في فرنسا. اللي نعطيها هذه العيد خويا اسمح لي نعطيها للشعب الجزائري، خاطر انا نعرف صوالح. هذا الراس رابط كلش، شعري ما بياش باطل. تبع هكا، نتبع نفهم شو بغيت تصاوير، نفهم شكاين. اسمع، سوريا بيعطوها بيديروا مصالحه، حنا الله يجعل المصالحة كاع في العرب ان شاء الله بربي، والسلم في العرب كاع، العرب كاع وين ما كاين المسلمين السلم يكون ماذا بينا من دون فائدة. الله يسهل عليهم بدون فائده، الله يسهل عليهم ان شاء الله بربي. بصح شتايا لا اللي نتفاهموا بيعطوا المصالحة لهذو، بيحوسوا يدقدقوا الجزائر، خاطر كاع الكلاب مدورينهم بالجزائر. مصالحه من اجل المصلحه، مصالحه من اجل المصلحة تاعهم. الا الجزائر اللي ما تزعزعتش، الجزائر بغاو يزعزعوها من 92 حتى 2000، بصح كانوا عندها رجال واقفين فيها، رجال. هما اللي نكملوا ذيك المسيرة تاع الرجال اللي ما خلاوش الجزائر تدقدق، اللي حنا نوقفوا فيها ونوقفوا وراء الجيش الوطني الجزائري اللي راه ساهر على السلامة تاع المواطن والوطن. حنا الجزائر ساكنة في قلوبنا، ماشي حنايا ساكنين فيها، حنا الجزائر ساكنة لنا في قلوبنا ونبغوا بلادنا. ما نبغيكش انت يا دوب الكلب، انت الا كلب نابح، انت كلب تجيب كلب وتزوجت بكلبه وراك عايش عند كلاب. حاشا ولاد الغربة اللي في الجزائر، ولاد الغربة اللي في الخارج. صح، هذا باش يغلطني، باش دير un clip، باش دير ديك الفوضى تاع الكليب ودير البونب وتهضر وتغني ومنا. demander الاولى autorisation، الزوجة اللي تدعيم في المال في الدراهم باش الكليب تاعك يبان، نعطوك احنا شكون اللي عطاك الدراهم باش دير الكليب. حفيدة شارون اللي في باري هي اللي تعطيك الدراهم باش دير كليب. راني نهضر، راني عارف، عندي كاع الرسمي تاعك، تا كلب اللي نكشفك، عندي كاع الرسمي تاعك. حفيدة شارون اليهودي اللي كيما يقول لك اباد قتل. شحال من الفلسطيني، شحال من العربي كتلة، شحال من المسلم كتلة وضد الاسلام. انت الحفيده تاعو تعطيك الدراهم، حفيده شارون. نعاودها لك، بتوع الشعب الجزائري كاع يعرف شكاين، نقدر نفضحوا كلش، ماشي نبقاو ساكتين. ها حفيدة شارون طاتو، ها دوبكانو نخزن، ها دوبكانو نخاف، ها دوبكانو عاير. تسمى دوبكانو قوي، قوي في الجيوحيه تاعك، ماشي قوي في الشخصية تاعك. انت قوي في الجيوحيه تاعك. نعرفوا شكون اللي عطاك دراهم، نعرفوا الدولة الفرنسية برعاية اليهود عطاوك باش دير الكليب تاعك، عطاوك autorisation باش دير الكليب تاعك، وانتيا اللي عطاتك الدراهم حفيدة شارون. يا واد الكلب، نكشفوك اليوم، تنكشف. وتحيا الجزائريين واللي الناس تفهمني، مانيش على les rappeurs اللي هنايا والناس اللي يقولوا لي حنا rappeurs منا، مانيش contre عليكم، مانيش كاع contre على الجزائري. وين ما كاين الجزائري اللي يبغي بلاده، راني contre هذا الكلب، الفيديو اللي داره، الكليب اللي داره. اما لا جينا حنا طاكو فيه اليوم، ومن بعد عندنا مشوار تاع كرة قدم على الفريق الوطني الجزائري، نكونوا كاع متحمسين من الفريق الوطني، وتحية للجيش الشعبي الوطني الجزائري وكاع الامن الجزائري وين ما كان. شكرا. يعطيهم الصحة والله يرحم الشهداء. المجد والخلود لشهدائنا الابرار، المجد والخلود لشهدائنا الابرار تاع الواجب الوطني الجزائري، الواجب الوطني. صح، واسمح لي، عندي اهداء بالخف هنايا نهديها لمراد تاع ليون ونبيل تاع ليون وبوتشي صاحب مراد تاع ليون. صح اخويا، صباح الخير. شكرا شوبي. صح.